Je vous blâme. بصح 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 و à travers les دواوير excellente note, mais هنا je vous blâme pour chef-lieu. لما المواطن يشكي اضعف الايمان ما كاش الماء ما يلحقوش لا. سيد الوالي، من بين الحلول الاستعجاليه اللي روحوا روحوا شوفوا المواطنين تاع حماديه كيفاش هم يشربوا un jour sur trois, un jour sur quatre. كانوا يشربوا مره في 15 يوم، وهنا شحال راهم يشربوا هذو les 16 quartiers؟ ما كاش. احنا اكثر من citernes. اكثر من 57% في ال chef-lieu تشرب مره كل 3 ايام او اكثر. احنا في الميدان on gère sous la pression, la pression تاع لان قطاع استراتيجي يخدم المواطن. ممكن الكاش لقينا فيها اجراءات اتخذت، والماء نامل ان شاء الله شد شرقي نوقف يوم نهار رانا واقف عليه لتزويدها بالنسبه لل tubage وبالنسبه لان حتى ثاني les entreprises, ils ont proposé 4 mois، حتمنا لهم 2 mois ومازال 1 mois, 1 mois ضغط عليهم 1 mois ويلحق الماء. Donc ندائي المواطنين من خلالكم يصبرون هذا شهر جوان بال plan citernage en attendant d'améliorer هذو les deux forages profonds و l'amener نتاع.